تمام. والآن نتأكد من زاوية المحاور. هناك على الصفر، وهنا خلينا نشوف كم. 8 متر هندسة. يا سلام. الآن الضلع الثاني هنا على الصفر، ونهايته على 6 متر. فإحنا الآن الضلع الأول 8 والضلع الثاني 6. الحين نشوف الوتر. المفروض الآن على نظرية فيثاغورس يعطينا 10. هنا عندنا صفر، وهناك نشوف كم. هنا عندنا زي ما انتم شايفين 10. طيب ايش الفايدة من اننا نزوي المبنى؟ الزاوية يا باشمهندسة هي اللي بتخلي معانا المبنى مزوي. المبنى ممكن يكون متربع بس مش